السلام عليكم. توجد ريباراسيون شوديار. دخلنا الصيف على كل حال. دوك انا في المانتونونس. دوك واش نقولكم. هذا حب يغلق لا شوديار ديالو و باش تروبوزي ويشعل الشوبان ديالو و ميم طون دير مانتونونس باش العام الجاي ان شاء الله ما يكونش بروبليم تاع تكنيسيان ما يكونش لا بريسيون ولا الشتا تجي بكري ولا يدير البريسيون تاعنا. المهم كان كيف فتحت له كاع هذيك جا غير فتحت له شفت البريسيون واسمو واسمو بريسو صادير. لقيتها عيانة مدقدقة قاع. دونك لا دوزيام كونيكسيون كسرها كوم بارازار ماشي زعما كانت بانا. وريتلو منا ودوكا ديمو عاودتها نحيتلو ليكستراكتور نحيتلو كلش. لقيتلو كاع ليفاكسيون دو فومي وانا كي شعلتهالو هايليك هادشي ما شاء الله هايليك. درتلو انا ما نقدرش ندير كاع نصور كلش مي صوت واش قدرت نصور هنا كي غلقتهالو حتى العام الجاي ان شاء الله. ودوكا شعلتلو ريباراتو الشوبان ديالو جانكرز كان ما يشعلش شعلتهالو شعلتو لافيوز ونايسي درنا لي زيسي ودوكا تمشيلو الحمد لله ومشيلو زوج على كل حال وفيديو واحد اخر ان شاء الله.